السلام عليكم خاوتي. والله يا خاوتي ما عرفت لا انا انسان معقد راهي جايتني bizarre ولا انا راني على حق. Est-ce que كيما راكم تشوفوا دوكا في الفيديو، est-ce que normal رجال يبرحوا عليه ورجال في من على المخنث دار l'anniversaire تاعو بلك تباع واحد 700 مليون. Est-ce que normal؟ Est-ce que normal؟ هذه البلاد ولا تعطي لمن يعطي، هكا البلاد هذه تعطي لمن يعطي، اما اللي موش يعطي ما يدي منها والو. ولاو عايشين فيها غير المخنثين، المخنثين ودايرين التاويل ويقول لك vive l'Algérie، وعايشين فيها غير المخنثين. الراجل هنا راهو قاسي، اقسم بالله يا خاوتي غير الراجل راهو قاسي، راه ماشي فيها غير المخنثين والمرخص، المخنثين والمرخص. سمعت كيما هادو الثلاثة القوشة هادو. على كل حال هاي معمر الصلاة اللي جماعة واحد راهو هنايا نقش، parce que انا نعرف الراجل ما يجيش لهاد الصوالح، سمحلي، والراجل ما يجيبش مرته. لا سمحلي، قال لك فسق ودعارة ديرها في صالة هي anniversaire، دار كي شغل عرس، كي شغل الشابة، شغل الشابة فوفو تزوجت وهو راجل. الله يهدينا يا خاوتي، والله كاكينا، والله الله كاكينا. سمعتو ولدي، البلاد ولا تعطي لمن يعطي، عايشين فيها غير المرخص والمخنثين، يزيدوا يرفدوا فوق ما واحد شرا يهدر. والله يا خاوتي الله يهدينا، لا اله الا الله محمد رسول.